السلام عليكم، مساء الخير. اليوم بتكلم عن أنواع العقود في نظام العمل السعودي. تحديدا عن نوعين مهمين في العقود للعمل الدائم، اللي هي العقد محدد المدة وغير محدد المدة. حتكلم عن شروطهم وعن إنهائهم وعن كيف يتجددوا ومتى يصير العقد غير محدد المدة يصير عقد غير محدد المدة. طيب، أول شيء إيش معنى عقد محدد المدة وإيش معنى عقد غير محدد المدة؟ العقد غير محدد المدة هو العقد الذي ليس له نهاية، يعني له بداية لكن ما له تاريخ نهاية. يعني اتفق الطرفان أن يعمل ابتداء من تاريخ كذا بدون تاريخ نهاية. والعقد محدد المدة هو اللي له تاريخ بداية وتاريخ نهاية. طبعا في مدد مختلفة، في عقود شهرية، في عقود سنوية. العقد يمكن أن يكون بأي صورة، لكن الدارج في سوق العمل السعودي أنه العقود تكون سنوية، أما سنة أو سنتين أو ثلاثة على حسب الشركة، وغالبا سنوية. في شرط مهم لازم نذكره عن موضوع متى يكون العقد محدد المدة وغير محدد المدة، اللي هو جنسية الموظف. آه، عقد الموظف الغير سعودي لا يمكن أن يكون إلا محدد المدة. يعني لو كان العقد لم يذكر فيه تاريخ انتهائه، فالنظام نص على أن يكون تاريخ نهاية رخصة العمل هو تاريخ نهاية العقد. فحتى أن نتكلم بعدين عن أنه العقد المحدد المدة غير محدد المدة يتحول إلى عقد غير محدد المدة، لا يمكن أن يحصل ذلك للسعودي. فخلينا نتفق. أول حاجة، العقد غير محدد المدة هو عقد خاص بالجنسية السعودية. المحدد المدة يمكن أن يكون للسعودي وغير السعودي، يمكن أن يكون للسعودي وغير السعودي. عند انتهاء العقد محدد المدة ينتهي العمل أو يجدد. العقود الأصل أن يذكر فيها شروط التجديد. طبعا هي تجدد باتفاق الطرفين. شروط التجديد هل يجدد لفترة مماثلة، يجدد لفترة أقل، فترة أكثر. لكن إذا العقد لم ينص فيه صاحب العمل والموظف على شرط فترة التجديد، وانتهى العقد واستمر الموظف يعمل وصاحب العمل استمر يدفع للموظف راتبه، فإن العقد محدد المدة من أول مرة يتحول إلى عقد غير محدد المدة. هذا في حال غياب شروط التجديد، في حالة غياب شروط التجديد. لكن إذا ذكر صاحب العمل أو ذكر في العقد شروط التجديد، ندخل في موضوع آخر راح أشرحه لاحقا. متى يتحول العقد محدد المدة إلى عقد غير محدد المدة؟ هناك بعض التفصيل في الموضوع. أول شيء طبعا العقد المحدد المدة للسعودي يتحول إلى عقد غير محدد المدة إذا صار التالي. أول حاجة، إذا زي ما ذكرت في السنابات السابقة، إذا لم يذكر فيه شروط التجديد. يعني واحد قال لك أشتغل معي لمدة سنة وبس وسكت، ما في العقد هذا لا يتجدد وكذا. بعد نهاية السنة هذه أنت استمريت في العمل وهو استمر يدفع لك الراتب، هذا يصير العقد للسنة الثانية عقد غير محدد المدة، ما يتجدد، خلاص يصير عقد ليس له نهاية. أيضا إذا ذكر شروط التجديد، مثلا إذا ذكر العقد مدته سنة أو 6 شهور أو سنتين، وإذا انتهى العقد يجدد مباشرة إلى مدة مماثلة. إذا ذكرنا شروط التمديد، فإن العقد يتجدد بعد 3 تجديدات، أو تبلغ مدة العمل الأساسية مع التجديد ثلاث تجديدات. إذا صارت 3 تجديدات أو تبلغ مدة العقد الأساسية مع تجديداته 4 سنوات، أيهما أقل، يتحول العقد إلى عقد غير محدد المدة. طيب، اتكلمنا الآن متى يتحول ومتى على كذا حالة متى يتحول. طيب، ايش معنى عقد غير محدد المدة وايش معنى عقد غير محدد المدة؟ في الاستقالة يفرق. مثلا العقد غير محدد المدة يمكن لأحد الطرفين إنهاؤه، تمام، بإعطاء الطرف الآخر إنذار قدره 60 يوما من يوم الإخطار. يعني الموظف يبغى يستقيل، يقول لي يا صاحب العمل أنا اليوم هذا أول يوم لي في فترة الإنذار مدتها 60 يوم، بعدها أنا بمشي.
ممكن صاحب العمل يقول له يا يا موظف، هذا أول يوم لك في فترة الإخطار لك، بعد 60 يوم تمشي بسبب مشروع أو غير مشروع. بينما العقد محدد المدة لا يمكن إنهاؤه إلا بموافقة الطرفين، أو انتهاؤه أو وصوله ليوم آخر يوم عمل. يعني لا يمكن أن يأتي صاحب العمل لموظف عقده محدد المدة ويقول له أنا اليوم بعطيك مدة شهرين وتوكل على الله بعدها، ما أبغاك تشتغل معي. العقد غير محدد المدة يجب أن ينتهي باتفاق الطرفين أو يصل إلى نهايته. فهذه تقريبا الحالتين الفرق في موضوع الإنهاء. طبعا الغالب الأعم من الشركات ما يطبقوا موضوع انه اتفاق الطرفين. يجي الموظف يقول لك بستقيل وهو عقده غير محدد المده سواء سعودي غير سعودي، يقول له طيب اوكي عندك شهرين وبعدها امشي. لكن اذا صاحب العمل كان يعرف حقه وقال له لا لازم تكمل فترتك كامله الى نهايه السنه نهايه عقدك، فهو صحيح. طبعا النقطة الأخيرة اللي أحب أقول عنها المادة 77 اللي تقول إذا في حالة الفصل غير المشروع على الموظف صاحب العمل أنه يدفع للموظف ما قدره نص راتب عن كل سنة بحد أدنى راتب شهرين، فهو لا ينطبق على العقود محددة المدة، فقط على عقود غير محددة المدة. المادة 77 باختصار لا تنطبق على العقود محددة المدة، بل تنطبق على عقود غير محددة المدة. إن شاء الله ما كنت طولت، حاولت إني أجمل وإني أرتب أفكاري عشان تكون واضحة لأنها فيها شوية تعقيدات. جمعت كل المعلومات هذه وحاولت إني أكون مطابق لنظام العمل. اللي عنده أي استفسار اتفضل، حياكم الله، شكرا.